C'est pas loin. المهم c'était le programme, c'était غنمشي للبحر غنتبحرو, après on انت كنتي vierge؟ كنتي vierge ou pas vierge؟ اي, vierge. والمشكلة فاش وقع المشكل, انا بقوة le choc وداكشي دخلت les toilettes وداكشي, لقيت الدري مشى حل الباب ويمشي. واو, بهاد السرعة هذه؟ Je te jure sur la vie de ma mère, والله العظيم. حل الباب ومشى بحال عارف راسو اش داير, حيت خافك لا déclarer. الا المشكل ان en tant qu'adulte الا déclarer تي به غتمشيو بها فيها بجوجكم نتوما فساد. Exactement, oui. دابا انت victime غتسمي فاسد, غيقول لك انت اللي دخلتيه للدار. فين تعرفتي عليه؟ في application وانت دخلتيه. هادشي اللي غادي يقول لك البوليس, d'accord؟ حيت ماشي هو فرع عليك الباب ودخل باش تسمي. بالنسبة للبوليس باش تبرهني لهم بانك victime في المغرب, ويلي خلاتها الاخرى, وهلي وهلي ولد الحرام ما جيتي فين تخرجي من الطواليت هرب. اه oui, عرفتي عندي واحد السؤال, واش tu t'es battue ولا tu t'es laissée aller؟ هنا فين نحس واش مني بديتو كتمارسوا في العلاقه, واش كنتي واش تبلوكيتي؟ واش كنتي باغا ما باغاش؟ لا, ما كنتش باغا, ولكن هو تبارك الله oui صحيح, فهمتي؟ ما غوتيش؟ ما قدرتيش؟ حشمتي؟ ما قدرت, oui كان صحيح, vraiment كان صحيح هذاك le mec اللي كتحس. علاش دخلتيه للدار عافاك؟ علاش دخلتيه للدار وانت ما كتعرفيش؟ ما الصراحة في هذيك الوقيته الصراحة j'ai pas pensé زعما حتى لهاد زعما حتى هاد le point اللي غادي. حطيت mon sac وكلشي وهو يلصقني مع الحيط, هو يدور الساروت ويلصقني مع الحيط. درت فيها مالك؟ وبديت كن sympathiser, مالك هذا؟ قال لي بغيتك. قلت له كيفاش؟ قال لي عادي. انا درت des petits bisous tranquille شويه, يقول لي لا انا بغيت حاجة اخرى. صافي هي هذيك, انا ما فهمت والو. قلت زعما les petits bisous, oui, des câlins, oui, mais حتى هذاك le point ما نقدرش, ما يمكنش, c'est impossible. comme في المغرب ما كيعرفوش شنو هي كلمة لا, عندك الزهر ما حيدش لك ال sac ودالك بسطامك, حيت بزاف كيديروها. وهذا.